سورة العلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ حمزہ کو واضح کریں. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. الذي علم بالقلم. بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما لم يعلم. ما لم يعلم. ما لم يعلم. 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 كلا إن الإنسان ليطغى. كلا إن الإنسان ليطغى. كلا إن الإنسان ليطغى. كلا إن الإنسان ليطغى. أن رآه استغنى. أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى. أرأيت الذي ينهى. عبدا إذا صلى. عبدا إذا صلى. عبدا إذا. عبدا إذا. عین اور حمزہ میں جو فرق ہے اس کو واضح کریں. عبدا إذا صلى. لا کے لا موٹا کیوں کیا؟ کچھ لوگوں نے موٹا کیا. پھر سے پڑھیں. عبدا إذا صلى. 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 عبدا إذا صلى. عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى. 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 أو أمر بالتقوى. أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. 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 كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. كلا لئن
بالناصية ناصية كاذبة خاطئة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب كلا لا تطعه كلا لا تطعه واسجد واقترب واقترب